أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. ألها ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. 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 كلا سوف تعلمون. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين. كلا كلا لو تعلمون علم اليقين. كلا لو تعلمون علم اليقين. كلا لو تعلمون علم اليقين. لترون الجحيم. لترون الجحيم. لترى را मोटा पढ़े لترون لترون الجحيم. لترون الجحيم. لترون ال... لترون الجحيم. لترون لترون الجحيم. را मोटा पढ़े لترى لترى لترون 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 الجحيم. شاباش لترون الجحيم. لترون الجحيم. لترون الجحيم. لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لترونها عين اليقين. ثم لترونها ثم لترونها عين اليقين. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ثم لتسألن ثم يوم इतना खींचना नहीं है. ثم
لتس ثم لتس ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. दोबारा पढ़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر تكاثر تكاثر حتى زرتم المقابر. حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين كلا لو تعلمون علم اليقين. لترون الجحيم لترون الجحيم. لترون لترون الجحيم. لترون واو. لترون لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لترونها ثم عين खींच के नहीं पढ़ना। ثم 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 لترونها عين اليقين. ثم لترونها ثم لترونها ثم لترونها عين اليقين. शाबाश। ثم لترونها عين اليقين। ثم لترونها फिर खींच दिया। عين खींच के नहीं ثم पढ़ना बेटा। ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.